خير parce que انا خاطيني كمواطن ندير l'observation كي ندخل les supérettes، parce que انا مواطن جزائري نشري كيما كيف الغاشي. رانا نشوفوا باللي شحال نشوفوا هذوك اللي راهم راكم تخدموهم تاع التوضيب، هذوك exemple sauce وكلشي، هذيك السلعة هذيك اللي راك تديها انت، راك تديها في ال sac تاع 50 كيلو، غير هي راهم يوضبوا. نفسها في الشهر. نفسها، كونك متهني بلي نفسها. j'aimerais bien ان شاء الله نكونوا في الولايه، نهضروا على الولاية نتاعنا، ان شاء الله يكون من عندكم تما، ان شاء الله يخرج لنا واحد موظف. وعلاش ما نسموش تيموشنتي ولا حاجه؟ معليش، ما عندناش. فيها والو، parce que علاش نولي نجيب انا par exemple saucier نخدم في بليده ولا يخدم في البرج؟ علاش ما يكونش واحد منا من تموشنت ونخدموه يكون في ال supérette؟ parce que la qualité كيف كيف. كيف كيف. الحصريه راها غير هي. فاهمني؟ ها قالي علاش ما نديروش حنا الاخر نسموه حاجه. شوف، المجال راه مفتوح سي محمد في الاستثمار. هذه غير زيادة. لاحظتوا السياسة تاع الدولة بالسنين هذه عطات حافز كبير وتشجيعات فيما يخص الاستثمار. كما قال لك علاه ما يكونش عندنا احنا موظفين منا من ولاية عين تموشنت؟ راه المستورد الحصري هو الرويسي، ما كاينش واحد اخر يستورد. التوظيف راه المجال مفتوح، راه تشري supérette، راه عندنا ال stock، راه الله يبارك، كي تدخل كاع الاحجام ولا الانواع تاع les légumes secs راهم كاينين. وراه المانع واحد يدير conditionnage، راه غير ساهله دروك، هاي يدير conditionnage ويبيعوا عندها la marge تاعه، و c'est plus pratique في البيع les supérettes. ولا بالك تلاحظوا ما supérette باه تروح توزن، جيب هذيك الاخر ساوي روح دير ليه. الناس ولات تروح للحاجة السهله. الوضع بدلت، اللي يبغي ماشي. واه، يروح، راه تروح للحاجة السهله، تروح l'étalage ترفد وتروح وتفوتها الماشينه وخلاص. donc هذا هو اللي نتمنوه ان شاء الله، نتمنوا ان شاء الله في هذا الجلسة هذه ان ال message راه وصلكم. احنا باذن الله كما قلت لكم السيمانة الجاية ان شاء الله تبدا العمليه، وان شاء الله نتمنوا ما يكون غير الخير، نسيركم في هذه العملية حتى ننجحوا فيها باذن الله. ce que انتوما تديو مصدر موثوق به، ما عنده la solde occulte، ما عنده تحايل في السلعه، ما عنده، يعطيك الاسعار الحقيقية اللي راه يبيع بها. par contre كون تروح لوهران، les grossistes تاع وهران يدير لك la facturation، يفاكتور لك الطون وتدفع ما يسمى بالقيمة المخفيه، la solde occulte، chose que ما تلاقاوهاش في CCLS. هذا ال décret هذا عندها les prix تاعها، facturation gros، واه. premièrement. ال gros détaillant، ما كانش هذاك هذيك العملية المخفيه، هذيك ما كانش فيها ال décret هذا ما j'aimerais bien que تتصل. conditionnement. par exemple تاع grossiste تشري ما عندك conditionneur يدير لك. عندك la marge تاعك. 5%، تقعد لك 5%. هو يتحاسب، هو ال conditionneur هو غادي يتحاسب مع الهيئات الاخرى في الهامش الربح تاعه، يدير حسابه تاع شحال ال condition les frais تاعه تاع conditionnement تاع كذا، ويدي الهامش الربح تاعه 5% وتدي 5%. donc هذا هو. directement عند شوف سي بن حمو، حنا في سوق حر، عندك في كيما le choix تشري منا ولا تشري من وهران ولا تشري من ailleurs، chose que دوك اللي غادي تشريه غادي automatiquement غادي تتلاقاه كيما CCLS. CCLS عنده mode ولا type de la commercialisation تاع التسويق تاعه، ولا تجيبه conditionnement تاع غاريدو ولا تاع اي n'importe quel. هذاك هو قال لك ال contenant داخل كيف كيف. لا لا، لا، اسمح لي، انا فهمت الحاجه. إيه. الحاج لا، هذا كيما les ماشي اللبس اللي يدخلوا في les autres intermédiaires، صحيح جاي لها par exemple كتشري deuxième، اللي عنده conditionneur يدير réseau distribution تاعه يجي يبيع لك وراه باينه، يا تشري direct مع ال CCLS. donc هادو ما كانش حل واحد اخر. donc هذيك تاع يجوا هادو اللي يشري من عند conditionneur ويبيعها لفلان والفلان يبيعها يديه grossiste gros، ما بقاتش. donc هذه غادي تنقص. donc عندك حلين، هي ال conditionneur هذا. surtout c'est القضية تاع الروز، بالك سمو الروز ما تلقاش condition، ما تلقاش عندك سمو، تشري toujours ما عندك سمو ما عند grossiste واحد اخر. إيه، ما تنجمش تشري عندك parce que انت ما يعطيك la facture، ما كانش يعطيك la facture، يخدم يعطيك la facture مهما استنى grossiste ما يعطيك la facture. وانت كي غادي دير دروك؟ ندير la marge تاعي على حساب la facture اللي شريت انايا هكذا. هذوك انا شريت ما ثلاثة، كاين la source التوظيف ولا l'envrac CCLS، كاين تاجر الجمله. نهضر على ال conditionnement. خلينا conditionnement، نهضروا على ال conditionnement. Conditionnement هذا اللي راه يدير conditionnement راه عنده réseau distribution، هو يبيع لل grossiste وال grossiste يبيع لل détaillant، ما يبيعش grossiste. كيفاه؟ Parce que la marge تديها انت وتزيد الاخر تدي وتبيع grossiste الاخر، غادي يوقع الروجي ولا في. جيبوها من الجزائر، جيبوها من الجزائر. غادي الحاجة نهضر، donc هذا المرسوم جاي يحدد هذه وينقص هذه المشاكل هذه. Courtier ما يبقاش. ما يبقاش courtier. سي بن حمو، سي بن حمو، سي بن حمو، conditionné تشريه في ال sachet، وكاين الشق الثاني اللي حنا ما عندناش في ولايتنا، اللي يدير التوضيب، يجيب ال vrac وهو يدير ال sac تاعه وهو يدير les étiquettes تاعه ويدير كلشي. حنا هادي ما عندناش. انت تهضر على راك تشريه موهرن conditionné، les étiquettes تاعه كلشي. حنا اش قال لك حنا في ال gros؟ على حساب الشراء تاعك على الفاتوره. على حساب الفاتوره. وعندك 8%، appliquer les 8% عطاتها لك الدولة وتكل على الله. هذا ما عندناش، خاطر حنا التركيبة هذه الوزارة كوبا ديرها لك تعقد لك الامور، عطاتها لك une valeur. راه واضحه. واضحه. حنا on va هذا هو، c'est normal. هذا عندك، انت عندك وثيقه، قلت لك la facturation. C'est la pièce maîtresse. هذه حنا نقولوا لها la pièce. 25 كيلو وناقصه عليها ال détail ولا ماشي l'envrac. لينا ما عندناش 25. الصادرات، وهذه الشهادة لله نقولوها اللي جا جاب الخير معاه. الحمد لله سيدي. ياك جاب المحبة تاع من السماء ارضت في الارض. هو على دليل ذلك ان السوق تاع سوق الرحمة اكو بفضل المتدخلين المشاركين تدري كاع الناس بارك فيه. السلعة اللي تكولات اللي دات تما في هذيك السلعة من طرف المستهلكين، ونقول شحال la quantité ما تخيلوهاش وبدرايتكم وكل شيء. وحنا زعما نتوما حنا ما نعتبروكمش تجار، انا toujours نعيط لكم des contribuables. ال contribuable il sert à participer في ال développement local تاع الولايه. انا ما نعتبركمش تجار، حنا نعتبروكم هيئة اللي تنمي هذه البلاد. وكان اشرت الى واحد النقطة كبيرة تاع pourquoi.